بقدامي دما بقدامي ولا باسي تقول لي ما عبالك فلايس مسارك حق واستعارق اسمه ود طبا غوبو غيرو بجهم اجوهم بقول مسرح هذا اول طبا اسرح انا هقول شعب لك طباي كادي فوتون درس الحقن في غير بلاد تقول بروباغندا انا يدقفه قلت طباي بتعمل السبت كنا نقط خدنا ابدي تقنها فعلت ذلك اجوها بقول سراسي بجها سراجا هوتيل كاس مورال كورني هذا تجمعنا مني الرحيباتنا بقى خمسات بالكايا سلام تبعنا والحمد مغنياتو تدبع سنه دلو تي كنتمنت الذي يكونوا ابعاد نجر باس يلن امنا معبد شعو متيخا خمس مرات مستملسكا صاوعي تقبرني انا صاوعي انا قفول مثلا هيك تقفو مغنياتو كل كسرات حطوا عندنا من اسيك اتلو وعدو كيلاتات او فورت اتلو يكون يوتيوبرات ساعات لكم وعدو وعدو تقولوا لكم على لايك انا صاوعي ديس جيجاي لي ريتي نعاحسكم بس معبل لا يبوصهم نود لما قرتو خنكم نودي ماشي وسطكم مصح ود ماشي سوري لني دوي او تعال عندك كان نقول لباس جيرسي بجاه عرقني الواك ولا باس لا بيوت انا مسحاس بجاه عرقني ليا كل شيء خاطر كل شيء ودي غادي خصوص ردان ايكني ودي غادي هاد سبب ودهم او دك ما كان نفسي حجي اسغا نعي تقدر كرايتيريا لو كرايتيريا امال يدغي انا بما بكالو هدف كوينه اي كوينه كان مسمري نقابل سنه بعض هدف مهندي مخان وش تغاي ملاتكم نتقمي لكم كنا اقراوتو وي كله من فنقيله ملس مسانكم كل ነገር ده هاجر جاء قلعه هدف عدمي مولو سعيره مسلاط مسابينكم كنا هدف نتي اوكي اجي البوليتيكا هبل دلاي خزرب خلي ساعات ورازيو لسب كنا بعالم كم ديالك نغرك خلي السخات ورازيو ارتراوي يله السخا متخا حغراو تكونلو كاد اورجاوي اغازيان دوكن تلنتل اراي سماين مدرنسي كن طلالو ማለት سبد ما فلطنا consistency is very important consistency بالك السخا سبكو توارد سبك تصرف لمچمچ كتبلاتو ولا حتى انت شو تبغى تقدر دي مخان قال يكون ما عاد هاجراوين لوكو ابالات تقدر يكون بالبال بالهاجراو دوتشتو نزي اركا بقدر في سلو دخونه يكن زي اتقبرنا بقدر تصوعي اب تقدر فيجن كونكا تصوعي تقدر من هدف نعضو صبور له منك ابي الله هقدر فيجن استغا اذا والتا علنا والتا هاجرن يقدر فيجن هاجراوين ميديا تبلنا نرك انا بدو عبو خلص انا اعتبرت مالتي اذا انت راين هاجراو عند بالك حجر اليوم تقدر فيجن انصار ارتر خذ له صاد عبخ اليوم انصار ارتر حجي بتصرفوا له نمكتهم زي هاجراو لمن يركعوا ده فندمت السكو زحلف اندي نمكتهم انصار ارتر قيلو نمكتوا انت قد شكا جاي تقبل سبب جاي كونسبت اوكي ود ما كمل سلك يا دحن ስለዚህ እሳት ጃጃይ ትግበር ሰባል እሺ 4 لو منو خد مال على سينا انا بدي اخذ دي ادرك تركب حاجه الساعه جاش كتقبر تكون كاس بلاك الله اي تقبر لها اجي كم فريحك انت عمل معها فرحك يعني انا من يفرح مثلك نتهاجر او دغافي كيمقل كم نابز خيبل وي حماك سمعوا تهاجر وين باصل لو غير خيبل تدقينا ساعه رايكم باسمعني كفتك هولو اليوم انا سقيني معناته دربش بش لتبل كل شيء بيدرخبك باك جراوند خاصه تفلت كاسب ريسبكت يقولونا بحسب فبدنا نحكي سقسوا دول بصراحه هو يمسلك كاسه تفرحك مع ناس انت تفرحك هو ما سلا فتين كان لها ولا بس هاي ما عدلها بادو إتي حقي كفت حق سندلة تعبت